خلاص بدأنا. خلاص؟ ايوه. فأول حاجة في السباينال كورد طبعا بدايته عند الفورامين ماجنم الكونتينيوشن اوف ده اللوبريكات. الاند بتاعته الديبندز في الأدلت عند اللور بوردر اوف ال واي. عند اليونج الشايلد او الانفانت عند ال 3. مهم جدا الايه؟ نهايته وبدايته. وسراوند طبعا بالمنجيز وايه؟ وفي سي اس اف سراوندينج ال. وما بين انتوا عارفين في فيرتبرال كانال والفيرتبرال كولون في فيرتبرال والفيرتبرال بينهم انترفيرتبرال ديسك. هذا الانترفيرتبرال ديسك بيحصل هيرنيشن او ديسك برولابس ان النيوكليوس بالبوزس. مش عارفين الديسك عباره عن انيولاس فايبروزس ونيوكليوس بالبوزس في النص. عارفينها دي ولا لا؟ عارفينها ولا لا؟ لا. دكتور هنا في أجنب. اي ديسك انترفيرتبرال ديسك عباره عن جزئين انيولاس فايبروزس عباره عن فايبرس تيشو وجواه نيوكليوس بالبوزس ده عباره عن جيلاتينس ماس. ده الانترفيرتبرال ديسك عشان تو ادجست التروما ما بين التو فيرتبرال. احيانا يحصل ديجنريشن في الانيولاس فايبروز. ابص الاقي النيوكليوس بالبوزس عباره عن جيلي عامله بالج ثرو ذس وبيسمى ديسك برولابس. يجي عامل كومبريشن على السباينال كورد، او لو السباينال كورد انتهى يجي عامل كومبريشن على مين؟ على الكودا اكواين. مش عارفين الكلام ده ولا لا؟ تمام. فيهمني في ايه؟ يقول لك 50 years old has huge prolapsed disc in the lower portion of the back. يعني في اللمبر ريجن وفي اللور لمبر ريجن. تمام. has flaccid paralysis with bladder incontinence. في هذه الحالة ممكن يسألني which of the following is the most likely injury؟ من ضمنهم السباينال كورد. طبعا السباينال كورد انتهى عند اللور لمبر انتهى لأنه انت بتنتهي عند اللور بوردر اوف ال واحد. والديسك يوجوال الديسك ما بين ال 3 وال 4. ما بين ال 3 ما بين ال 4 وال 5 وما بين 5 والسكرة. يعني يوجوالي مكان الديسك ما بين ال 4 وال 5 الديسك اللي ما بينهم، والديسك اللي ما بين ال 5 والسكرة. هم دول commonest site of disc prolapse في اللمبر region. فعشان كده لما يحصل عندنا داتا it will never compress the spinal cord، لكن هيكمبريس الروست بتاعت مين؟ مع المبني التالي السباينال كورد بيبقى فيه الكودا اكواين. اللور لمبر والسكرال نيرفز كلها سراوندد بالمننجيز وينتهي الايه؟ سباينال كورد يبقى فيه الكودا اكواين. فهنا الكومبريشن على مين؟ على الكودا اكواين. ادي اول حاجه. ممكن يقول لك وات كومبريس، او ممكن يقول لك which of the following escapes injury ويجيب لك برضه سباينال كورد من ضمن سباينال كورد اختاره لانه انتهى خلاص. طبعا في اليانج تشايلد ممكن الكيس يبقى في يانج تشايلد اعرف انه عند ال 3 فاشوف الديسك اللي هيقولوا لي من فين بالظبط، هل هو اباف ال 3 ولا تحت ال 3. لو تحت ال 3 طبعا مش هيصيب. لكن نعم ده قلت على كده صح؟ تمام. مش عايزه. البدر انكونتنس. الكودا اكواينا كونتين الساكرال نيرفز من ضمنهم اس 2 اس 3 اس 4. الثلاثه دولت بيعملوا نيرف الباراسمباثيك نيرف سبلاي للبلادر والريكتم والانال كانال الابر هاف بتاعها، وبيسبلاي الانتستين ديستال الكولون والبلفيك كولون، بس مش كل الكولون زي ما هتعرفوا.
الليفت سايد بتاع الترانسفيرس والديسندنج كله والسيجمويد والريكتم. فده الباراسمباثيك بتاعتنا. لما يحصل دامج للكودا كوين يحصل دامج لاثنين وثلاثه واربعه. خلاص يحصل فيكال انكونتنس وبلادر انكونتنس. ولو عملت بي ار للعيان هلاقي الانال سفنكتر ريلاكس لان باراليسيس الباراسمباثيك بتاعه. فدي كاركترستيك للكودا الكوين. لو صار على الليفل حق الاربعه والخمسه ما يصير بلادر. اي هيصير بلادر لانه كله هيكمبريس الكودا الكوين وهي نازله. اي ديسك هيكون كومبريس كودا الكوين ويعمل ايه حاجتين يعني بارابليجيا ويعمل يورينري انكونتنس وفيكال انكونتنس. ولو عملت بي ار للعيان الاقي السفنكتر بتاع ايه ريلاكس لانها بارالايز لان الباراسمباثيك بتاعها راح. تمام. طبعا انتوا عارفين ان السباينال كورد بينتهي بالكونيكال شيب اللي هو كونس للناس. وبعدين البيانيتا اللي مغطيه السباينال كورد تنتهي تعمل لي فايلم ترمينال. الفايلم ترمينال ده من نهايه السباينال كورد لغايه الايه كوكسكس. لازم اعرف الفايلم ترمينال. احيانا بيجي عليه سؤال فايلم ترمينال ايه هو الفايلم ترمينال؟ عباره عن بيانيتا كونتينيوشن للبيانيتا اللي حوالين السباينال كورد ودي اتاتش السباينال كورد ورايحه للاس سيكرال 2 او السكرم خلاص. مش السكرم الكوكسكس. دكتور ركزوا معايا عشان انا هنا ايه. دكتور ممكن تقرب المايك عشان الصوت؟ ايه؟ قرب المايك عشان الصوت. هقربه. طيب طبعا انتوا عارفين السباينال كورد فيه انتيرو ميديان فيشر وفي بوستيريور سالكس ده كل الكلام اللي انتوا عارفين. والسباينال نيرف اللي طالع فيه انتيريور روت ده موتور والبوستيريور روت ده سنسوري. والاثنين بيعملوا سباينال نيرف ويطلع من الانتر فيرتبرال فورامين ويطلع على بره يتقسم لانتيريور ديفيجن وبوستيريور ديفيجن. ده كله انتوا عارفينه. طيب 34 has meningioma in the lower part of the vertebral canal. On surgical move there is a white band connecting the end of the spinal cord to the sacrum والسكرم غلط to the coccyx اللي هو مين؟ الفايلم ترمين. هو شوف ذا فولن هيجيب لي 5 من ضمنهم فايلم ترمين. هو الفايلم ترمين لان هو البيانيتر منها بس هنا مش السكرم الكوكسكس. اللي حط السؤال ده غلط. انا اللي حط. وطبعا درسنا على الكونس ميدالاريس والكودا اكواينا والايه والكفرنج بتاع السباينال كورد. كل ده كله الكلام انتوا عارفين. ده الكوكسكس اهوت ماسكه فيه الفايلم ترمينال والسباينال كورد عند ال واحد. وانتوا عارفين سباين في فيرتبرا السيرفايكال فيرتبرا بتبقى كونفكس فورورد. الثراسيك فيرتبرا بتبقى كونكيف فورورد او كونفكس باكورد. بيبقى فيه واللمبر ريجون كونفكس فورورد والسيكرم والكوكسكس كونفكس باكورد. عارفين ده النورمال. اللي احيانا اللي مثلا يجيب لي السباينال كورد. السباينال كورد طالع من الانترفيرتبرال فرامن. لو جاب لي اي تيومر كومبريسنج على الانترفيرتبرال فرامن يبقى كومبريسنج على مين؟ على السباينال نيرف. كومبريشن على السباينال نيرف حاجه من اثنين، هيديني موتور يا سنسوري. الموتور السيجمنت اللي سبلايد بالنيرف ده كلها بارالايزد لان ده لور موتور نيورون ليجن. السنسوري اريا اللي جايبها النيرف will be also anesthetized. So the area في anesthesia واريا في lower motor neuron lesion. الاثنين مع بعض لو انترفيرتبرال فرامن زي حاله المنجيوم. طيب سيبك من دي على اساس ان ايه ما نضيعش الوقت. طبعا التراكس والسباينال كورد عارفين في ديسندنج تراك في اسندنج تراك. الديسندنج تراك اللي هي المشهوره اللاترال كورتيكو سباينال والانتيرو كورتيكو سباينال ودي اللي هي البيراميدال تراك. والاسندنج البوستيريو كولم وفي جراسيلو كونيال تراك وفي السباينو سيراميك تراك اللاترال والانتيرو سباينو سيراميك تراك والسباينو سيربيلر تراك اللي هي البوستيرو والانتيرو سباينو سيربيلر تراك.
دول عارفين دول ميجور اللي موجودين. تمام. وانتوا عارفين ان البوستيريور كولم فيه لامينيشن بحيث ان السيكرال از ميديال والسيرفايكال از لاترال. عكسها بالظبط مين؟ السباينوثالاميك تراك. ابص السباينوثالاميك تراك الميديال بتاعها الاقي السيرفايكال واللاترال الاقي ايه؟ ده مهم جدا في التيومرز بالذات الاكسترا او الانترا. كمان مهم جدا السباينا بيفيدا دي فيري كومن في الامتحان. يقول لك عيان والنيونيت لسه مولود وهاف سويلنج at the lower back at the lower of his back with swelling اول ما تلاقي lower of his back ونيونيت 100% في سباينا بيفيدا وطالع منها حاجه. according to CT scan لو فيها فلويد بس تبقى ايه؟ منينجوسيس. لو فيها نيرفس تيشو وسي اس اف هيبقى منينجو مايلوسيل. احيانا مفيش اي سويلنج لكن في ديبريشن وفي ضغط اوف هير. ونسيت سكان هلاقي فيه الايه السباينال كانال از في ديفكت في البوستيريور ارش بتاع الايه السباينال كانال ومفيش سويلنج وفي ضغط اوف هير وفي ديفكت في السباينال كانال بالسيت سكان يبقى ده وكالتا. كالتا مفيش باين حاجه لكن في انديكيشن عن ضغط وديبريشن والسي سكان او الاكس راي بيبين فيه ديفكت في الارش تحتيه. دي سباينا بيفدا او كالتا وكل واحد ممكن ينزل سؤال. الديبينس على الكونتنت هل هي ميه بس فلويد بس او كونتنت نيرفس تيشو فلويد او مفيش اصلا سويلنج اصلا بس في ضغط وفير وديبريشن. دي كل واحده بيبقى عليها سؤال على فكره. دي طبعا اشكالها بشكل ايه؟ المنظر. الديفورمتيز كمان بتنزل في الامتحان. انتوا عارفين السباينال كورد لو هو ابص الاقي انتوا شايفين ايه؟ مش شايفين حاجه. ابص الاقي الفرتبرال كولم ده ديفيتد ناحيه الليفت اكتر. لو هو ديفيتد ناحيه الليفت او ديفيتد ناحيه الرايت ده بيسموه سكوليوزس. سكوليوز يعني deviation of the vertebral column abnormally to one side. سكوليوزس يجيب لك عيان ومشيكي من كذا واكس راي شود deviation او curvature of the vertebral column to the right or to the left. To the right or to the left يبقى سكوليوزس. To the right or to the left سكوليوزس. لكن لو قدام زي الكيفوزس ده اهي دي سكوليوزس لكن دي كيفوز. كيفوز ابص الاقي ان العيان از بيندنج فورورد وان الكيرفيتشر بتاع الثوراسيك ريجون بقى مور كونكيف والعيان ليننج فورورد وزيرز اهم از ذا باك. هم يعني حته مقلبه يعني حته انتوا عارفينها خلاص. هم حاجه هم كده اهو. واكس راي هيقول لك ايه؟ the spinal vertebral column is bending more forward in the thoracic region. bending more forward in the thoracic region kyphosis. وهم انتوا عارفين هم دي في لمبر لوردوزس. لوردوز ابص الاقي الكيرفيتشر بتاع الفرتبرال كولم is more convex forward زي البنت ده اهي more convex forward. يعني لو convex forward لوردوزس لو concave more forward kyphosis لو laterally scoliosis. وكل واحدة عليكم سؤال مفيهاش هزار. النيوكليار بتاع الجري ماتر عندك عليها سؤال عشان كده جبتها. انتوا عارفين في الانتيرو هورن والبوستيرو هورن. انتوا عارفين هو فين؟ الانتيرو هورن ده فيه سبستانشال جيفنوزوبراني ده ريلي بتاع اللاترال سباينو ثالاميك تراك. وعندي كمان النيوكليوس بروبريوس او ايه؟ المين سنسوري نيوكليوس او نيوكليوس بروبريوس ده عشان الريلي بتاع الكرود تاتش
والكرود بريشر. مش عارفين سباينو سيراميك تراك، اللاترال بتكاري البين والتمبريتشر، والانتيريور بتكاري الكرود تاتش. والكرود لو لقيت لايت تاتش يعني كرود، انما لو هو التاتش اللي بيكاري بالبروبيوسيت مع البوستيريور كولم، التاتش بيبقى فاين تاتش، فاين. انما لو قال لك لايت تاتش يعني كرود تاتش، يعني مش شال بالسباينو سيراميك تراك، يعني شال بالانتيريور سباينو سيراميك تراك. عشان كده كلارك نيوكليوس انتوا عارفينها ده ريليت بتاعت مين؟ السباينو سيربيلار تراك، سواء كانت البوستيريور او الانتيريور سباينو سيربيلار تراك. نيجي للانتيريور، هو الانتيريور هورن ده كله موتور. الميديال للاكزيال ماسلز، يعني الماسل بتاعت النك، الماسل بتاع السنتر بتاع الصور، الماسل بتاعت الابدوم، الاكزيال ماسلز بتاعت الجسم عن طريق الميديال نيوكليار. في سؤال خلي بالكم، انا مش جايبه عشان اضيع وقتكم. اللاترال نيوكلياي كده اهو لللمس، السنترال نيوكلياي اثنين، الابر عند سيرفايكال 1 لغايه سيرفايكال 5 بتطلع الروس بتاعت السباينال بارت اوف ذا اكسسوري نيرف، فدي بيسموها اكسسوري نيوكليوس عشان تغذي الترابيزيوس و ستينوماستويد. وبعدين 3 و4 و5 في نيوكليوس بتاعت الفرينك نيوكليوس سبلاي مين؟ الديافرام. ده النيوكليار دي كلها. المشكله كمان في الفرينك نيرف، في فيري كومن كويستشن موجود، يقول لك عيان خد اوتوبيل تروما وجاله فراكشر للسيرفايكال وكومبليت سيكشن اوف ذا سباينال كورد above C5. above C5 يعني هيتعمل الجلاد بتاعت مين؟ الفرينك نيرف. هيأثر على مين؟ مفيش ريسبيريشن، فالعيان يوجوالي بيموت او بيتحط في الانتنسيف كير اندر هارت لانج ماشين، لانه ما بتنفش، بيتحط الايه في الانتنسيف كير. عارفين الهارت لانج ماشين حاطين له في يعني مركزه تحت الجهاز، او الجهاز ده تنفس صناعي، له تنفس صناعي. بس سيرفايكال 5 فوق داس، ممكن داس لو ما كانش، ما يقولوش بقى كوادريبليجيا، يعني لقيت داس وكوادريبليجيا ومونوبليجيا هيموبليجيا مش عارف ده كله، اختار مين؟ داس. وايه كوادريبليجيا دي؟ ده انا ضارب له الاسبريشن واقفه، الاسبريشن واقفه. طيب 50 مش عارف مين هاز تروماتيك كومبليت هيمي سيكشن. كومبليت هيمي سيكشن مش كومبليت سيكشن، لا ده كومبليت هيمي سيكشن. يعني الهيمي سيكشن اوف سباينال كورد كومبليتلي، يعني كل تراكس في النص ده هو راحت of the spinal cord. Which of the following single most likely affected on the contralateral side below the level of the lesion. تعرفين لو هيمي سيكشن اوف سباينال كورد هياخد مين؟ الكارسيلو كونيين. وهبص على البروبريوسيبتيف سنسيشن كلها at the same side بالسلامه. فايبريشن اللاترال والانتيريو كورتيكو سباينال تراكس، هبص الاقي تحت الليجن، ده كل الكلام اللي تحت الليجن. تحت الليجن هبص لوس اوف بروبريوسيبتيف سنسيشن كلها، سنس اوف فايبريشن، سنس اوف تاكتايل لوكال تاكتايل ديسكريميشن، وسنس اوف بوزيشن، ده كله هيروح at the same side of the lesion. الابر موتور نيورون ليجن تحت الليفل ده عشان الكورتيكو سباينال تراكت راح، لا في سباستيس ولا في بوست بابنسك ساين ولا في هايبر ريفلكسيا او هايبرتونيا ولا في كلونس. كل ده كله عشان ده كاركترستيك الابر موتور نيورون ليجن. ثانيا هبص الاقي سباينو سيراميك تراك. السباينو سيراميك تراك اللي انا هقطعها بتاعت الاوبزيت سايد، فهبص الاقي تحت الليفل بتاع الليجن كونترالاترال لوس اوف سنسيشن اوف بين والتمبريتشر واللايت تاتش واللايت بريشر، او الكرود تاتش والكرود بريشر on the opposite side. ليه؟ لان دي لفت،
انما الباقي ما لفوش. فعشان كده هتبص تلاقي بين سنسيشن which is most likely affected on the contralateral side. contralateral side يبقى اول واحد بين سنسيشن. فبريسن سنسيشن عمره ما كونتراترال. بص البابينسكي ساين، بص بقى عارفينها، بص البابينسكي ساين ده طبعا ابر موتور نيورال ليجن في السيم سايد. كريماستريك ريفلكس مع الابر موتور نيورال ليجن اوف ذا سيم سايد. ماسل اتروفي عمر ما الابر موتور نيورال ليجن في ماسل اتروفي. لور امتى يحصل ماسل اتروفي؟ at the level of the lesion. at the level of the lesion قطعت السباينال نيرف خلاص. فبص الاقي في area of anesthesia according الليفل اللي انا واخده، و area of في lower motor neural lesion في الماسل supplied by this nerve. يبقى at the level of the lesion بلاقي في lower motor neural lesion of the muscle affected by the nerve. انما loss of sensation كلها at an area supplied by this nerve. لان انا قطعت السباينال نيرف، لا حاجه داخله ولا حاجه طالعه خلاص. يعني الموتور راح والسنسور راح. lose all sensation and the level. lose الماسل movement ولور موتور نيورال ليجن عند الليفل. انتوا فاهمين حاجه؟ ولذلك دايما لما تلاقي عيان عنده في سنسوري ليفل. سنسوري ليفل يعني ايه؟ يعني بص اللي بتحس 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 كده بتحس ما بحسش في سنسوري ليفل. الليفل ده انديكيت على الليجن، وانديكيت ده سباينال كورد ليجن. سباينال كورد ليجن لان السنسيشن هنا راح خلاص. ده سنسوري ليفل معناه سباينال كورد ليجن. وممكن يحدد لي يعني مثلا عند الامبلايكا السيرفايكال ثوراسيك كام 10. فالسنسور ليفل مهم يعني، بس مش لكم قوي لكن بس تعرفوه. الكولم والتراكس دي وايه ان انتوا عارفين الكلام ده كله. طيب لو انا خدت هيمي سيكشن في السباينال كورد اوكي، هتقولي لي في لوس اوف سنسيشن على السايد ده، بس مش كل السنسيشن راحت. مش كل السنسيشن راحت لان التراكت البوستيريور كولم بتاع الاذر سايد شغال. الكروت تاتش راح مالي، لكن في الفاين تاتش، في سنس اوف بوزيشن، سنس اوف فايبريشن، سنس اوف تاكتايل ديسكريميشن، لكن لوست البين والتمبريتشر والكروت. لكن التاتش is not completely abolished، is not completely راح، لان في الفاين تاتش كانت بالبوستيريور كولم بالكاسيرو كونيت تراك. فاهمين حاجه؟ لازم تبقى واضحه عندكم. في الهيمي سيكشن اوف سباينال كورد بيبقى لوس اوف بنزيميشن اون ذا كونترالاترال سايد، لكن السنسيشن is not abolished completely on this side، لان في الاسندنج تراك بتاعت الجراسيل والكونيت تراك. مش فاهمين حاجه لكن زي بعض. 50 سنه مش عارف ايه تروماتيك كومبليت هيميسكشن اوف ذا سباينال كورد. Which of the following is the thing most likely listed at the level of the lesion in the ipsilateral side؟ على الليفل بتاع الليجن على الابسيلاترال سايد هلاقي حاجتين لازم ادور عليهم. لوس اوف سنسيشن، كومبليت لوس اوف سنسيشن، كل سنسيشن، يا اما لور موتور نيورون باراليسيس. لور موتور نيورون لازم في فلاسيد باراليسيس، هايبوتونيا، هايبوريفلكسيا، بلاقي في فاسيكوليشن، بلاقي في ماسل اتروفي. لكن الكريماستريك ريفلكس بلاقيه موجود لان ده ابر موتور. السوبرفيشال ابدومينال ريفلكس ده موجوده موجوده عاديه لانها ما تاثرش لان ده ابر موتور نيورون ليجن. فلما يقول لي ذا ليفل اوف ذا ليجن هعرف في حاجتين، هيقول لي على السنسيشن وكل السنسيشن راح. ما تقوليش بقى السنسيشن ما راحتش. يا اما الماسل سبلاي بالريجن لور موتور نيورون بلاس فيها فلاسيتا او باند اوف انستيزيا، سباستيك باراليسيس، بوست بابينسكي، لوس اوف كريماستريك، لوس سوبرفيشال ابدومينال ريفلكس. تلاحظ الاربعه اللي ورا بعض الاخرانيين دول ابر موتور نيورون ليجن. لكن في باند اوف انستيزيا، انستيزيا يعني كومبليت اوف سنسيشن لوس،
باند اكوردنج السيجمنت. لو ضربت نمره 10 هياخد اراوند امبلايكس، يبقى ثوراسيك السباينال نيرف ثوراسيك 10 هو اللي اتضرب، بالتالي باند وبنستيزيا اراوند امبلايكس، لان دي بتاخد ثوراسيك 10. مش خدتها في الابدومن في السنه اللي فاتت؟ تمام. انا مش عارف انا عملت ده ليه، بس مش مهم زي بعض. 40 سنه man has bilateral loss of pain with temperature sensation in the upper part of the chest wall R. Jacket-like distribution. ايه؟ سرينجومايل. انتوا عارفين مش ما هي دي اللي عارفين. طيب. But preserved vibration sense. On examination, there is weakness and atrophy of the muscles of the hand. طبعا زي ما انتوا قلتوها سرينجوميليا دي بتبقى اكتر في البرين ستيم والسيرفايكال ريجن، عشان كده تاخد الديستريبيوشن بتاع الابر تشيست والابر ار، بيبقى عامل زي الجاكيت او بيسموها ايه؟ تمام. وكاركترستيك هلاقي البين والتمبريتشر اون بوث سايد بايلاترال لان طبعا هيشيل السباين سيراميك تراكت اللي جاي من هنا والسباين سيراميك تراكت من هنا. والهاند ليه؟ لان جنبها الانتيريور هورن سيلز، فلما يحصل اكسبانشن لده ياثر على الانتيريور هورن سيلز وخاصه المصل بتاعت الهاند، فعشان دي اللور موتور نيورون ليجن لما الانتيريور هورن سيل اتضرب، فعشان كده بص الاقي فيه اتروفي في المصل في الهاند. فاهمين حاجه؟ سرينجو ما ينفعش. هذا المرض يكون في الميل والفيميل ولا غالبا في الفيميل؟ زي ما زميلكم قال، زميلتكم ايه قالتها، ف يعني انا عايز اعمل اللي انا عايز اعمله. ده السيرفايكال ريجن، ودي شكل السرينجوميليا بيبقى فيه كافيتي، وده السنترال كانال تبقى اكسيدنتد وعامله بيج كافيتي انكروشنج على الباقي. سيرجرال كيب لايك او زي البنت دهيت، الديستريبيوشن بتاع البين لوس والتمبريتشر، الجاكيت اللي هي لابساه، والهاند بص لها في لور موتور نيورون ليجن، في اتروفي ماسلز اوف ذا هاند سيفير اتروفي، وسيتي سكان هيبين لي الكافيتي اللي موجود، او حتى بلين اكس راي كان تبين لي الكافيتي اللي موجود. سرينجو مايليا نفس الجاكيت